مشكورين كاملين. انا غادي نهضر قدامك. حتى الخلافات اللي كاينه بيني وبينك راك انت كتعرفها. الخلافات اللي كاينه بيني وبينك انت كتعرفها. انا ما ننتقمش مني السلطة ديالك، ما ننتقمش من ليبيا. فهمت؟ السلطة ديالك ما ننتقمش من ليبيا. الخلافات اللي كاينه بيني وبينك عارف. السيد هذا عطاني 4 المليون باش صوت ليه هو كرئيس، وانا ما نصفتوش. خديت ليه 4 المليون ديالو، ديتها ليه كريتها، ولكن ما نصفتوش لان ما كيعجبنيش، ما عجبنيش تصوتها. والدليل على ذلك ها هو هذا الشيء دايما على انا عطيته 4 المليون، ها هو هذا صرفته قال هو 4 المليون باش ناكلها باش نصوت ليه هو، راه ما نعطيكش. راه يحطوا لنا هنا نشوفوا. ها هو السيد الباشا. مرحبا. هذا عطاه ليا باش نصوت عليه هو رئيس. كيفاش بغيت نزلت انا واحد الانسان بادي بالرشوة بدايته باش يسير جماعة باديها بالرشوة، خاسر 50 مليون تاع جماعة ديها 4000 درهم في الشهر، واش غيجمع 4000 درهم ديالو؟ هذا باغي ياكل الجماعة، انا ما يمكنليش نسخو. هذا دليل واضح كيدل على ان هذا الانسان هذا الشاب ما خارجش يكون في المجتمع. دابا هضرتي ولا ما هضرتيش؟ هضرت، خلي مازال ما كملت، انا باغي ننتقم منك كنتقم منك. تفضل. الحقيقة هي هذه، غير هذه راه وثيقة بنكيه، ها هي وثيقة بنكيه، هذه وثيقة بنكيه عطاها لي باش نصوت عليه كرئيس. انا ما يمكنليش نصف واحد الانسان شلاهبي، هذا هو السبب اللي خلاني انا نمشي للحبس، اللي خلاني ننتقم منه ونمشي للحبس. هذا عدو من اطراف الاعداء اللي سيفطوني للحبس. انا لا علاقة لي باتجاه المخدرات، لا علاقة لي باتجاه المخدرات، هذا عدو انا كنتهمه، هذا عدو من الاعداء اللي بناو عليا وسيفطوني للحبس، لانني انا اي مشكل ديال الجماعة ما نقدرش نصبر، ما نقدرش نمشي معاك. شوف شوف.